بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في العلامة الثالثة للحقيقة وهي الاضطراد، وقلنا في هذه العلامة نتعرض إلى مجموعة من الأبحاث. البحث الأول في معنى الاضطراد وعدم الاضطراد، وهذا ما تقدم في الدرس السابق، حيث قلنا بأن الاضطراد معناه شيوع استعمال اللفظ في المعنى، وهذا الشيوع صادق في المعنى الحقيقي وليس صادقا في المعنى المجازي. فكلمة الأسد يشيع استعمالها في الحيوان المفترس في كل زمان ومكان وغير ذلك، أما كلمة أسد بالنسبة إلى الرجل الشجاع بعلاقة مشابهة فلا يشيع استعمالها في كل ما يشبه الأسد. يعني كل ما يشبه الأسد لا نستطيع أن نعتبره وأن نطلق عليه كلمة أسد. إذن علاقة المشابهة لا تؤدي إلى شيوع استعمال كلمة أسد فيما يشبه الأسد، بل بعضها يثير الضحك والسخرية. قلنا كما في قضية القطة، فإن القطة تشبه الأسد، لكن مع ذلك لا نستعمل فيها كلمة أسد. إذن المراد من الاضطراد هو شيوع استعمال اللفظ في المعنى، وهذا إنما يكون ويحصل في المعنى الحقيقي دون المعنى المجازي. البحث الثاني، توجد في علامية الاضطراد وعدمه، هل هو علامة أو ليس علامة على الحقيقة، 4 أقوال. القول الأول المشهور، حيث قالوا الاضطراد علامة للحقيقة وعدم الاضطراد علامة للمجازية. القول الثاني ما ذهب إليه المتأخرون ومنهم الآخوند الخراساني قدس سره، فقالوا كلا، الأمر ليس كذلك، لا الاضطراد علامة للحقيقة ولا عدم الاضطراد علامة للمجازية، لا هذا ولا ذاك. القول الثالث الاضطراد علامة للحقيقة ولكن عدم الاضطراد ليس علامة للمجازية. القول الرابع الاضطراد ليس علامة للحقيقة ولكن عدم الاضطراد علامة للمجازية، كأن المسألة فيها حصر عقلي، يعني ما تقول بعد آخر. إما أن نقول بالعلامية مطلقة، يعني الاضطراد علامة على الحقيقة وعدمه على المجازية، وإما أن لا نقول لا بالاضطراد ولا عدم الاضطراد، وإما أن نقول الاضطراد علامة على الحقيقة لكن عدم الاضطراد ليس علامة على المجازية، أو نعكس المسألة، الاضطراد ليس علامة على الحقيقة لكن عدم الاضطراد علامة على المجازية. هذه 4 أقوال. البحث الثالث
الآخون يقول قدس سره بناء على رأي المشهور القائل بأن الاضطراد علامة للحقيقة وعدم الاضطراد علامة للمجازية، الذي هو القول الأول. بناء على القول الأول اللي يرتضي الآخذ لو ما يرتضي، الذي لا يرتضي الآخذ، لكن بناء عليه قد يرد اعتراض. ولتوضيح الاعتراض نذكر مقدمة. المقدمة: درسنا في المنطق أن اللازم على نوعين: اللازم المساوي للملزوم، هذا النوع الأول، اللازم المساوي للملزوم، كالإمكان اللازم للممكنات، والتحيز اللازم للماديات، والعقل الملازم للمجردات. فإن هذا اللازم يساوي الملزوم. النوع الثاني: اللازم الأعم من الملزوم، كما في الحرارة الملازمة للنار، فإنها أعم، قد تثبت الحرارة عن طريق الشمس وقد تثبت عن طريق النار أو غير ذلك. وكالضوء بالنسبة للشمس أيضا لازم أعم. وكالحيوان بالنسبة إلى الإنسان أيضا هو لازم أعم، طبعا باعتبار آخر يسمى لازم. أما الضاحك بالنسبة للإنسان لازم أعم لو مساوي؟ لازم مساوي. إذن اللازم إما مساوي وإما أعم. وقالوا في المنطق أيضا في اللازم المساوي كلما ثبت الملزوم ثبت اللازم، والعكس صحيح. إذا استطعنا أن نثبت اللازم إذن الملزوم شنو؟ موجود، لأنهما متساويان. يعني كلما كان الموجود ماديا ثبت له التحيز، وكلما كان متحيزا فهو مادي. كلما كان الموجود إنسانا فهو ضاحك، وكلما كان ضاحك فهو إنسان. بخلاف اللازم الأعم. في اللازم الأعم لا نستطيع أن نقول كلما ثبت اللازم وهو الحرارة ثبت الملزوم وهو النار. لا، يمكن أن تثبت الحرارة ولكن لا يثبت الملزوم وهو النار. ولذلك لا نستطيع أن نقول كلما صدق الحيوان صدق الإنسان. لا، قد يصدق الحيوان ولا يصدق الإنسان، كما في الفرس. إذن كلما صدق اللازم صدق الملزوم، هذا في اللازم والملزوم المتساويين. أما في اللازم الأعم فلا نستطيع أن نقول كلما صدق اللازم صدق الملزوم. هذه مقدمة تقدمت في المنطق. إذا اتضحت هذه المقدمة نأتي إلى بيان الاعتراض فنقول: يقول المعترض: أيها المشهور، كيف تجعلون الاضطراد علامة للحقيقة والمعنى الحقيقي، مع أن الاضطراد هو لازم أعم من الملزوم؟ أعم من المعنى الحقيقي الذي هو الملزوم. الاضطراد لازم أعم،
وإذا صدق اللازم الأعم لا يلزم أن يصدق الملزوم، لأنه لازم أعم. لماذا هو لازم أعم؟ قال لأن الاضطراد كما هو موجود في المعاني الحقيقية كذلك الاضطراد موجود في المعاني المجازية. لماذا؟ قال لأنه في المعنى المجازي إذا صدق وصح استعمال لفظ الأسد في الرجل الشجاع لوجود المشابهة فهذا الاستعمال مضطرد أو ليس مضطرد؟ مضطرد. يعني شو نقول؟ كلما وجد رجل شجاع فإننا يمكن أن نستعمل فيه كلمة الأسد، لا نفرق بين زيد وعمر، بين زمان ومكان. كلما وجد لدينا رجل شجاع نستطيع أن نستعمل فيه كلمة الأسد، وهذا هو معنى الاضطراد. شيوع استعمال لفظ الأسد في الرجل الشجاع هذا شائع أم مختص ببعض الأفراد؟ هذا شائع لكل الأفراد وفي كل زمان ومكان. استعمال كلمة أسد في الرجل الشجاع شائع ومضطرد. إذن كما أن الاضطراد موجود في المعنى الحقيقي وهو استعمال الأسد في الحيوان المفترس كلما وجد الحيوان المفترس، هكذا الاستعمال في المعنى المجازي كلما وجد الرجل الشجاع نستطيع أن نستعمل فيه كلمة أسد. إذن الاضطراد لازم مساوي للمعنى الحقيقي أم لازم أعم من المعنى الحقيقي والمجازي؟ أعم من المعنى الحقيقي والمجازي. وإذا ثبت اللازم الأعم لا يثبت الملزوم الأخف. يعني إذا حصل الاضطراد لا نثبت الحقيقة لأن الحقيقة ملزوم والاضطراد لازم أعم من الملزوم، وإذا ثبت الأعم لم يثبت الأخف. واضح إن شاء الله. والنتيجة الاضطراد ليس علامة على الحقيقة لأن الاضطراد صادق حتى في المعاني المجازية. هذا هو الاعتراف. الجواب طبعا هاي المطالب كلها الآخرون قدس سر ضغطها ضغط شديد. الجواب الاضطراد الذي جعله المشهور علامة للحقيقة هو الاضطراد في نوع العلاقة لا في صنفها أو فردها، بخلاف الاضطراد في المعنى المجازي فإنه بلحاظ الصنف والفرد. توضيح ذلك حينما نقول المعنى المجازي غير مضطرد فإننا نلحظ نوع العلاقة وهي علاقة المشابهة. علاقة المشابهة مو المشابهة للرجل الشجاع، مو مشابهة الرجل الشجاع للأسد، لا، نقول استعمال كلمة أسد في الرجل الشجاع ما هو المجوز له؟ وجود علاقة الشبه. ما ننظر إلى كونها شجاعة وغير شجاعة، لا، نقول علاقة الشبه تجيز الاستعمال المجازي أو لا تجيز الاستعمال المجازي دائما؟ الجواب لا تجيز،
لأنه ليس كل حيوان يشبه الأسد نطلق عليه أسد. فنوع الشبه بالأسد، نوع الشبه بالأسد لا يجيز إطلاق كلمة الأسد على ما يشبه الأسد، ولو أشبهه بشكله أو أشبهه ببقر الفم أو غير ذلك، لا. لذلك إذا نظرنا إلى نوع الشبه، إلى نوع العلاقة، فهنا يضطرد الاستعمال المجازي أو لا يضطرد؟ لا يضطرد. أما إذا لاحظنا شبها مكسوفا وهو الشبه في الشجاعة، فهذا يضطرد أو لا يضطرد؟ يضطرد. فعندنا نوع الشبه وعندنا صنف الشبه وهو الشبه في الشجاعة. الاضطراد أين حصل؟ في النوع أم في الصنف؟ في الصنف. فما قاله المشهور من أنه لا اضطراد في المعاني المجازية مرادهم النوع أم الصنف؟ النوع. المشهور قالوا لا يوجد اضطراد ومقصودهم في النوع. أما ما نجده من اضطراد في استعمال أسد في الرجل الشجاع، فهذا بلحاظ من؟ هذا بلحاظ الصنف. إذن يوجد تنافي بين ما قاله المشهور وبين هذا أو لا يوجد تنافي؟ لا يوجد تنافي. النظر المشهور إلى نوع علاقة المشابهة، إذ ليست كل مشابهة تجيز لنا الاستعمال المجازي، بينما ما ثبت الاضطراد فيه هو صنف المشابهة وهو المشابهة بالشجاعة وليس نوع المشابهة. إذن لا تنافي بين ما يقوله المعترض وبين ما قاله المشهور. هذا هو جواب الاعتراض. ذكرنا الاعتراض وأجبنا عنه. هذا جوابنا طبعا. جواب الآخر طبعا لا يؤمن هو بأصل المسألة، لكن بناء على رأي المشهور يرد اعتراض وهو الاضطراد في المعاني المجازية، وأجاب عنه الآخرون أن الاضطراد في المعاني المجازية بلحاظ الصنف والفرد، أما الاضطراد الذي نفاه المشهور هو بلحاظ النوع. هذا هو جواب الآخر. يوجد جواب آخر سنطبق هذه العبارة ثم ننتقل إلى الجواب الآخر. قال: ثم إنه قد ذكر الاضطراد وعدمه علامة للحقيقة والمجاز أيضا، ولعله هذه الجملة هي جواب الآخون قدس سره للاعتراض الذي ذكرناه قبل قليل، أن الاضطراد موجود حتى في المعاني المجازية. جوابه يقول ولعله، يعني ولعل ما ذكروه وما ذكره المشهور من أن الاضطراد علامة على الحقيقة وعدم الاضطراد علامة على المجازية، ما هو قصدهم؟ يقول ولعله بملاحظة نوع العلائق المذكورة في المجازات. لاحظين النوع. أما الاضطراد الموجود في المجازات فهو بملاحظة صنف العلاقة وليس نوع العلاقة. ولعله بملاحظة نوع العلائق المذكورة في المجازات، حيث لا يضطرد صحة استعمال اللفظ معها، يعني مع من؟ مع نوع العلاقة، وإن صح مع الصنف. وإلا لو لم نلحظ النوع وإنما لاحظنا شنو؟ الصنف والفرد،
وإلا فبملاحظة خصوص ما يصح معه الاستعمال، اللي هو شنو؟ صنف العلاج، يعني خصوص الرجل الشجاع، خصوص الشجاعة التي صح فيها استعمال الأسد في الرجل الشجاع، بسببها صح استعمال الأسد في الرجل الشجاع. يعني إذا لاحظنا خصوص الفرد أو لاحظنا خصوص الصنف فالمجاز مضطرد كالحقيقة، كما أن المعنى الحقيقي مضطرد كذلك المعنى المجازي، لكن بلحاظ صنف العلاقة، وإلا بلحاظ نوع العلاقة فلا يصح الاضطراد. هذا الجواب اعتبره جواب أول. إذن الجواب الأول عن الإشكال هو التفرقة بين نوع العلاقة وصنفها. الجواب الثاني ما ذكره صاحب الفصول، حيث قال إننا لا نقول الاضطراد بشكل مطلق علامة على الحقيقة، وإنما نضيف قيدا إلى الاضطراد فنقول الاضطراد بدون تأويل علامة على الحقيقة، لأن المعنى المجازي الاضطراد فيه يحتاج إلى تأويل، أما المعنى الحقيقي فالاضطراد فيه لا يحتاج إلى تأويل. أو نقول الاضطراد على وجه الحقيقة، يعني في الاستعمال الحقيقي هو علامة على المعنى الحقيقي، فنضيف قيد اللي هو شنو القيد؟ من غير تأويل أو على وجه الحقيقة. إذا أضفنا هذا القيد فالإشكال لا يرد. كيف لا يرد الإشكال؟ لأن المعنى المجازي وإن صح فيه الاضطراد لكنه بتأويل أو بدون تأويل؟ بتأويل. على وجه الحقيقة على وجه المجازية؟ على وجه المجازية وليس على وجه الحقيقة. فالإشكال لا يرد لأننا نضيف عبارة بدون تأويل أو على وجه الحقيقة، فإنها تخرج الاضطراد في المعاني المجازية. هذا الجواب ذكره صاحب الفصول. المصنف قدس سره يقول هذا الجواب ليس بصحيح، لأنه يستلزم الدور. يستلزم الدور، لأننا إذا أضفنا عبارة على وجه الحقيقة، هاي على وجه الحقيقة إما أن تكون جزء الموضوع، فالموضوع مركب من جزئين، الأول هو الاضطراد والثاني على وجه الحقيقة، فالموضوع يصير مركبا. أو لا، نعتبر على وجه الحقيقة هو قيد للاضطراد، يعني الاضطراد المقيد بكونه على وجه الحقيقة هو شنو؟ علامة على الحقيقة. وعلى كلا الفرضين، يعني شنو على كلا الفرضين؟ سواء قلنا جزء أم كان قيد، على كلا الفرضين. المركب لا يتحقق إلا به، لأن المركب يتوقف على جزئه، والمقيد لا يتحقق إلا به لأن المقيد يتوقف على قيده.
والنتيجة علامية الاضطراد. كون الاضطراد علامة يتوقف على كونه شنو؟ على وجه الحقيقة، سواء اعتبرنا على وجه الحقيقة جزءا أم اعتبرناها قيدا. على كلا الفرضين علامية الاضطراد تتوقف على هذه الفقرة، كونه على وجه الحقيقة. والنتيجة كون الاضطراد علامة يتوقف على معرفتنا بالحقيقة، يعني معرفتنا بالمعنى الحقيقي، لأن معرفتنا بالمعنى الحقيقي إما هي جزء الموضوع أو قيد للموضوع، وعلى كلا الفرضين يتوقف عليها. هاي اعتبرها، خليها مقدمة أولى. خليها شنو؟ مقدمة الأولى. إذن المقدمة الأولى: الاضطراد يتوقف على معرفتنا بالحقيقة. لماذا يتوقف؟ لأنه إما جزء أو قيد. المقدمة الثانية: إذا جعلنا الاضطراد علامة على الحقيقة، إذا خلينا الاضطراد علامة للحقيقة، إذن الحقيقة تتوقف على الاضطراد، لأن علامة الحقيقة هي الاضطراد. كيف نتوصل إلى الحقيقة؟ عن طريق الاضطراد. فمعرفتنا بالحقيقة تتوقف على الاضطراد. ضم هاي المقدمة إلى السابقة. ايش راح يصير عندك؟ الاضطراد يتوقف على معرفتنا بالحقيقة لتوقفه على قيده أو جزء، ومعرفتنا بالحقيقة تتوقف على الاضطراد لأنه علامة. والنتيجة الاضطراد يتوقف على الاضطراد، أو معرفتنا بالحقيقة تتوقف على معرفتنا بالحقيقة. وهذا دور واضح هذا إن شاء الله. قال: وزيادة، هذا مبتدئ، كلمة زيادة مبتدئ، سيأتي خبره. وزيادة قيد من غير تأويل أو قيد على وجه الحقيقة الذي أضافه من صاحب الفصول لحل الإشكال، وهو الاضطراد في المعاني المجازية. هذا القيد وإن كان موجبا لاختصاص الاضطراد كذلك، يعني شنو كذلك؟ يعني من غير تأويل أو على وجه الحقيقة. وإن كان موجبا لاختصاص الاضطراد كذلك، يعني من غير تأويل وعلى وجه الحقيقة، راح يصير مختص بمن؟ راح يصير مختص بالحقيقة. إذا قيدنا الاضطراد بكونه الاضطراد من غير تأويل، إذن هو يختص بالمعنى الحقيقي. أو الاضطراد على وجه الحقيقة، إذن هو يختص بالمعنى الحقيقي. هذا نسلم به. وإن كان موجبا لاختصاص الاضطراد كذلك، يعني من غير تأويل أو على وجه الحقيقة، اختصاصه بالحقيقة، لكن هذا الاختصاص بالحقيقة راح يلزم منه الدور، إلا أنه خبر المبتدأ. وزيادة هذا القيد وإن كانت كذا وكذا، إلا أنها، تقدر تعتبر الجملة كلها هي الخبر، إلا أنه حينئذ. يعني شنو حينئذ؟ حين إضافة هذا القيد، حين إضافة هذا القيد على وجه الحقيقة، إلا أنه حينئذ لا يكون، هو لا يكون الاضطراد. طبعا والهاء في أنه أيضا هم الاضطراد. إلا أنه أي الاضطراد حينئذ، يعني إذا قيدناه من غير تأويل أو على وجه الحقيقة، لا يكون يعني الاضطراد علامة لها، علامة للحقيقة، إلا على وجه دائر، يعني يستلزم منه الدور. لماذا؟ بينا هذا المطلب.
الاضطراد يتوقف على العلم بالحقيقة لتوقفه على جزئه أو قيده، والعلم بالحقيقة يتوقف على الاضطراد لأن الاضطراد علامة عليه، فراح يصير الاضطراد متوقف على الاضطراد وهو دوره. إن قلت يا شيخنا علمتنا أنت الجواب في قضية الدور الذي ذكرناه في التبادل والدور الذي ذكرناه في صحة الحمل، ماذا أجبنا؟ أجبنا بقضية العلم الإجمالي والعلم التفصيلي، فلماذا لا نذكر نفس الجواب؟ فنقول الاضطراد يتوقف على العلم الإجمالي بالحقيقة، ولكن العلم التفصيلي بالحقيقة يتوقف على الاضطراد. يعني ما يتوقف على الاضطراد باعتبار كونه علامة هو العلم التفصيلي بالحقيقة. أما الاضطراد يتوقف على أي شيء؟ يتوقف على العلم الإجمالي. فأكو دور لا ماكو دور؟ شو نقول يعني؟ العلم التفصيلي بالحقيقة يتوقف على الاضطراد، والاضطراد يتوقف على العلم الإجمالي، وهذا ليس دورا، لأنه ما راح يصير العلم التفصيلي متوقف على العلم التفصيلي، وإنما العلم التفصيلي متوقف على الاضطراد، والاضطراد متوقف على العلم الإجمالي، فلا دور. الجواب يقول الشيخ العقوم كلا، هذا الجواب لا يجري هنا، إذ قولنا العلم التفصيلي يتوقف على الاضطراد هذا صحيح إذا اعتبرنا الاضطراد علامة، فالاضطراد ايش راح يولد لنا؟ علم تفصيلي، هذا صحيح لا إشكال فيه. ولكن لا يمكن أن نقول الاضطراد يتوقف على العلم الإجمالي. الاضطراد يتوقف على العلم الإجمالي. لماذا؟ لأن العلامة التي نريد أن نعتبرها علامة على العلم التفصيلي لا بد أن نعرفها معرفة تفصيلية. العلامة لا بد أن نطلع عليها ونعرفها معرفة تفصيلية حتى نستطيع أن نجعلها علامة على العلم التفصيلي. أما إذا علمنا بالعلامة علما إجماليا، هي العلامة مشوشة، كيف تعطينا علما تفصيليا؟ ولذلك نقول لا يمكن أن نقول أن الاضطراد يتوقف على العلم الإجمالي، بل لكي يصير الاضطراد علامة على الحقيقة فلا بد أن نعرف ونطلع على هذه العلامة اطلاعا تفصيليا ليس إجماليا. هاي واضحة النقطة؟ إذا واضحة راح أسألكم أنا إن شاء الله. يخو نفس الكلام قولوه بالتبادل. هناك بالتبادل ايش قلنا؟ العلم التفصيلي يتوقف على التبادل، والتبادل يتوقف على العلم الإجمالي. هناك هم نقول العلم الإجمالي شلون؟ ما يصير التبادل كن يتوقف مو على العلم الإجمالي، لأن التبادل لابد أن نعلم به علما تفصيليا مو علم إجمالي. هو نفس الكلام اللي نذكره هنا وين نذكره؟ التبادل. أريد منك جواب؟ بني؟ لا، التبادل علامة لو مو علامة نريد نخليه علامة. زين العلامة لابد أن نعلم بها تفصيلا لو إجمالا تفصيلا، فشلون نقول التبادل يتوقف على العلم الإجمالي؟ نفس الكلام اللي ذكرناه، الاضطراد علامة ولا بد أن نعلم به تفصيلا، فكيف يتوقف على العلم الإجمالي؟ نفس الإشكال، نفس لو مو نفس الكلام.
لا لا أكو نقطة هو شرحناها احنا بالنقطة بس يرى بها اتفاق. التبادل يحصل مرة واحدة بالنسبة إلى الإطارات لا بد أن يحصل لا لا مو هاي النقطة لا. هاي كلها مو أجوبة يعني ما تحل لنا المشكلة. عبر بتعبير آخر أنه في التبادر صح. أنا أحسن الجواب يعني في التبادر لم نجعل على وجه الحقيقة قيدا أو جزءا للتبادر. أما في الاضطراد إيش قيدنا؟ صاحب الفصول قيده على وجه الحقيقة على نحو القيد أو على نحو الجزء، فتكون المعرفة بالحقيقة هي جزء العلامة، وما لم نعلم بالحقيقة تفصيلا فجزء العلامة راح يصير مشوش إجمالي، فراح العلامة كلها ستكون شنو؟ مشوشة وإجمالية. أما في التبادر لم نجعل المعرفة بالحقيقة جزء التبادر، حتى معرفة التبادر تتوقف على المعرفة التفصيلية. صار الفرق واضح؟ هناك لم نقل التبادر على وجه الحقيقة، ما قيدنا بهذا القيد، أما هنا قلنا الاضطراد على وجه الحقيقة، فصار على وجه الحقيقة جزء الاضطراد يعني جزء العلامة، وعدم المعرفة التفصيلية بالجزء تؤدي إلى عدم المعرفة التفصيلية بالكل وهو الاضطراد. أما في التبادر فعلى وجه الحقيقة لا هو قيد ولا هو جزء حتى يتوقف عليه التبادر تفصيلا. هاي دقق به النقطة إن شاء الله واضح. قال ولا يتأتى، هذا جواب لإشكال المقدر. لماذا لا نجيب عن إشكال الدور بنفس الجواب الذي ذكرناه في التبادر وصحة الحمل؟ الجواب ولا يتأتى التفصي عن الدور هنا بما ذكر في التبادر. يعني شنو بما ذكر في التبادر؟ تفرق بين العلم الإجمالي والعلم التفصيلي. ذاك يقول ولا يتأتى التفصي عن الدور بما ذكر من التغاير بين الموقوف والموقوف عليه بالعلم الإجمالي والعلم التفصيلي بما ذكر في التبادر هنا. هاي هنا يعني شنو؟ هنا بما نفعل شلون يعني؟ ولا يتأتى هذا الجواب اللي ذكرناه هناك لا يتأتى هنا يعني في مبحث الاضطراد. زين ضرورته استفهم من هاي العبارة أنها كأنه تعليل إنه ولا يتأتى التفصي عن الدور بما ذكر في التبادل لا يأتي هنا. لماذا لا يأتي هنا؟ ضرورته. ولكن الآخر لا يقصد ذلك، فالعبارة مشوشة. ظاهر العبارة أن هذه الفقرة تعليل لما سبق، ولكنها في الحقيقة هي إشكال آخر على صاحب الفصول. صاحب الفصول ماذا فعل؟ أضاف قيد من غير تأويل أو على وجه الحقيقة. أشكلنا عليه بأن هذا يستلزم الدور. هذا إشكال أول. إشكال ثاني، هذا إشكال ثاني على صاحب الفصول غير إشكال الدور. الإشكال الثاني أن الاضطراد لو قيدناه بقيد على وجه الحقيقة فهذا يعني أن الاضطراد لا يحصل إلا
مع علمنا بالحقيقة. الاضطراد كعلامة إذا كان مقيد أو كان جزءه شنو على وجه الحقيقة، فهو يتوقف بمعرفتنا بالحقيقة أو لا يتوقف عليها؟ يتوقف على معرفتنا بالحقيقة لتوقفه على جزئه أو قيده، فلا بد أن نعلم بالحقيقة ثم يحصل علامية الاضطراد. وإذا كنا نعلم بالحقيقة أنحتاج حينئذ إلى الاضطراد أو لا نحتاج؟ لأن الاضطراد ماذا يحصل لنا؟ الاضطراد غاية ما يحصل لنا العلم بالحقيقة، وهذا تحصيل للحاصل. هذا تحصيل للحاصل، لأنني حينما أقول الاضطراد لا يحصل إلا مع العلم بالحقيقة، وإذا كنت عالم بالحقيقة ما حاجتي إلى الاضطراد. أنا أحتاج للاضطراد لكي أعلم بالحقيقة، فإذا كان الاضطراد يتوقف على معرفتي بالحقيقة وكنت عالما بالحقيقة فما حاجتي إلى الاضطراد فيه. هذا تحصيل للحاصل فقط ضرورة. هذا الإشكال الثاني. المفروض الشيخ يقول مع أنه مع العلم بكون الاستعمال على نحو الحقيقة أو من دون تأويل الذي يتوقف عليه الاضطراد لا يبقى مجال لاستعلام حال الاستعمال وهل هو حقيقي أو مجازي. لا يبقى مجال لاستعلام حال الاستعمال بمن نستعلمه بالاضطراد. لماذا لا يبقى مجال؟ أنا أعلم بالحقيقة تعشني بالاضطراد تحصيل للحاصل. لا يبقى مجال لاستعلام حال الاستعمال بالاضطراد أو بغيره حتى غير الاضطراد، لأنني إذا كنت عالما بالحقيقة فلا داعي إلى أن أبحث عن الاضطراد أو التبادر أو غير ذلك. أنا عالم بالحقيقة فيكون تحصيلا للحاصل. الثامن في المقدمة الثامنة، طبعا مطلب سهل جدا ذلك ما نطول به يعني. الثامن ما يسمى ببحث تعارض الأحوال. قال اللفظ له حالتان، الأولى حالته الأصلية وهي دلالته على معناه الحقيقي الذي وضع له، لأن اللفظ بالأصل وضع لأي شيء؟ للدلالة على معناه الحقيقي، فالاستعمال على وجه الحقيقة هو الأصل. الحالة الثانية الحالة الثانوية وبالعرض، كاستعمال اللفظ ليس في المعنى الحقيقي وإنما في المعنى المجازي، فإن المعنى المجازي ليس هو الأصل وإنما هو ثانيا وبالعرض. لذلك قالوا الأحوال التي تعرض على اللفظ طبعا نعد منها المعنى الحقيقي، لو ما نعد لا يعد. المعنى الحقيقي هو المعنى الأصل، أما المعاني الثانوية العارضة فهي المجاز والاشتراك اللفظي والتخصيص والتقدير وشبهها. طبعا ذكروا كثير لكن الأصل هنا يذكر 5 نقرأها إن شاء الله. مثلا الأصل في اللفظ الحقيقة أم المجاز؟ الحقيقة، والمجاز عارض. الأصل في الكلام العموم أم الخصوص؟ أم العموم أم التخصيص؟ الأصل هو العموم، أما التخصيص فهو عارض. الأصل في الكلام التقدير أم عدم التقدير؟ عدم التقدير، أما التقدير فهو أمر عارض. الأصل في الكلمة الاشتراك أم عدم الاشتراك؟ عدم الاشتراك، والاشتراك أمر
عارض. ولذلك يقول إذا دار الأمر بين المعنى الأصلي والمعنى العارض، إذا دار أن الكلام هنا المراد منه المعنى الحقيقي أم المجازي فيحمل على المعنى الحقيقي. إذا دار أنه يراد منه العموم أم التخصيص نحمله على العموم، إذ مع عدم وجود القرينة يحمل الكلام على معناه الأصلي دون معناه العارض. ولكن السؤال فيما لو تعارضت المعاني العرضية فيما بينها، مو مع المعنى الحقيقي والمعنى الأصلي، لا، المعاني التي هي حالات عارضة تعارضت، كما لو جاءتنا جملة وشككنا أن المراد هو المعنى المجازي أم الاشتراك، هنا على كلا الفرضين هو شنو؟ هو عارض. إن قلنا معنى مجازي هو عارض، وإن قلنا اشتراك هو عارض. فهنا ماذا نفعل؟ هل نقدم المجاز على الاشتراك أم نقدم الاشتراك على المجاز؟ ذكروا المتقدمين ذكروا جملة من الكلمات والآراء، مثلا قال بعضهم نقدم المجاز. لماذا؟ لأن المجاز أكثر شيوعا وأكثر استعمالا من الاشتراك. وقال بعضهم لا، نحمله على الاشتراك دون المجاز. لماذا؟ لأن الاشتراك حينما يتردد اللفظ بين معنيين يقتضي التوقف والإجمال، وإذا اقتضى الإجمال فهو لا يلزم منه وقوع المكلف في المخالفة، لأن المكلف سيتوقف، بخلاف المجاز قد يؤدي به الأمر إلى المخالفة. وذكروا وجوها، الشيخ الآخر يقول كلها وجوه استحسانية لا دليل عليها لا عقلي ولا نقلي. نعم إذا وصلت إلى حد الاستظهار، يعني الدليل وصل الأمر أن المجاز صار هو المعنى الظاهر، فهذا يعتبر أو لا يعتبر؟ نعتمد عليه لأن الظهور حجة. لكن أغلب هاي الأمور لا يؤدي إلى الظهور، مطلب ما بشي نقرأ. قال الثاني أن لللفظ أحوال 5 وهي التجوز. طبعا الأحوال أحوال قيدها الأحوال العارضة، وهي التجوز في قبال الحقيقة، والاشتراك في قبال عدم الاشتراك، والتخصيص في قبال التعميم، والنقل في قبال عدم النقل، والإضمار والتقدير في قبال عدم الإضمار وعدم التقدير. لا يكاد يصار إلى أحدها هذه الأحوال العارضة فيما إذا دار الأمر بينه، يعني بين هذا العارض وبين المعنى الحقيقي الأصلي. إذا دار الأمر بين العارض والأصلي فنذهب إلى الأصلي، طبعا إلا مع وجود القرينة، إلا بقرينة صارفة عنه عن الأصل إليه إلى العارض، وإلا فالمدار على الأصل. زين، هذا وين؟ إذا تعارض الأصل مع العارض. زين، إذا حصل التعارض بين العوارض، يعني بين العارض الأول والعارض الثاني، يعني دار الأمر بين المجازية والاشتراك. وأما إذا دار الأمر بينها، بين هذه الأحوال العارضة، كما لو دار الأمر بين المجازية والاشتراك والنقل، فالأصوليون وإن ذكروا لترجيح بعضها على بعض وجوها، وإن ذكروا لترجيح بعضها على بعض ذكروا ماذا؟ وجوه. قالوا مثلا المجازية تترجح لأنها أكثر شيوعا، أو قالوا الاشتراك يترجح لأنه يؤدي إلى الإجمال، وهكذا. لكن هاي الوجوه كلها شنو؟ إلا أنها استحسانية لا اعتبار بها إلا إذا كانت موجبة لظهور اللفظ في المعنى. إذا كانت موجبة للظهور فالظهور حجة.
طبعا يرجع الأصل المطلب. لماذا كلها استحسانية لا عبرة بها؟ قال لعدم مساعدة دليل على اعتبارها بدون شنو؟ بدون ذلك، بدون كونها موجبة للظهور. إذا كانت موجبة للظهور نعتبر بها، أما إذا لم تكن موجبة للظهور فلا دليل على كونها معتبرة، لعدم مساعدة دليل عقلي ولا نقلي على اعتبار هذه الطرق الاستحسانية بدون أن تؤدي إلى الظهور، كما لا يخفى الظهور حجة أما غير الظهور ليس حجة. لذلك الآخر يقول لا نكمل المطلب، نكتفي بهذا المقدار، الأمر ليس مهما. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.